هو اللي ذبحها ياك. سبحان الله اخوتي، ولله في خلقه شؤون. هذا الخالق. سبحان الخالق اخوتي، كيفاش حتى هو كيوجد الوجبة ديالو. هذا راه حلال تاكل مورا، راه كيف كيحلل. سبحان الله، راه ذبحها اخوتي. سبحان الخالق، كيريش فيها. ومني شافني دابا كنصور فيه حس بشي حاجة كاينه غريبه، ولكن عاود رجع للعمل ديالو. سبحان الله. Regardez.